احنا جينا خذينا قرار في الزيارة الاخيرة باش نعالجوا هذه النقطة السوداء. اليوم النقطة السوداء نعطوا لها الاشارة انطلاق بالمناسبة تاع اليوم، ولكن راني نقول لك لازم، parce que راكم plein cours d'eau. Il faut que cette étude soit approuvée par les services techniques de l'État, le laboratoire concerné. D'accord. La maîtrise d'œuvre راهو دار un bureau d'études, il est agréé, ses compétences معروفين، ما نشكوش فيهم، ولكن في نفس الوقت لازم هذه الدراسة تكون مصادق عليها من طرف الجهات المعنية.